Yo فينا العشران، واخيرا احسن واوعر يوتيوبر عاد اليكم من جديد، عاد اليكم من جديد. وكما ديما بلا مقدمات وبلا مؤخرات ندخلوا في هذا الفيديو direct. كما كتعرفوا عليا عزيز عليا الصداع، وما كاينش شي طائفة في المغرب ما جبتش معاهم الصداع، من العميقين، صحاب افلام قصيرة، صحاب تيك توك، صحاب الكيبوب، لا دو عيقنا عليهم شوية شوية بزاف، ولكن انا ما سوقيش، نتوما اللي تتبقاو تكيدوني باش نجبدهم، انا ما درت والو، وغير تنضحك معاكم. بقاو ديما تعطوني الافكار، هما علاش ما تنبقاش ندير فيديوهات بزاف. داكشي علاش اليوم الدكتور سيبرو غادي يلبس الطابليه ديالو، ولا صاحبي ولا ماشي هادي. صافي اسمح لي اخويا السبرو، هادي مزيانه هكاك دابا مزيان. كما قلت لكم اليوم خصني نلبس الوزره ديالي، وغادي نقول لكم تبعوني على القسم، حيت ال sujet ديال اليوم sujet مهم ومهم بزاف. اليوم غادي نلقاو المجهر على واحد النوع جديد من الكائنات، thanks God باقي ما ولاوش في المغرب بزاف، ولانه مازال ما ولاوش بزاف في المغرب جا الدور ديالي باش نعلمكم كيفاش تكونوا من السباقين تصيدوا هاد الكائنات. واخا ما عرفتش زعما علاش عزيزي المشاهد تبغي تطيح بحال هادشي، ولكن ما علينا، شغلك هذاك، انا استاذ تندير خدمتي. اليوم غادي نهضروا على واحد النوع ديال البنات ماشي عادي، دوك البنات اللي كيعجبهم الظلام، كيسمعوا لواحد الموسيقى كتصدع في الراس، وجايين لابسين الكحل، عرفتوهم الجود جود جو جود. ما علينا، بزاف منكم كيحماقوا عليهم ولكن ما كيعرفوش منين يبداو. اليوم غادي نفصل لكم الفيلم كامل. اول مرحلة عزيزي المتابع الا وهو ال style او العدة ديال الخدمة ديالنا. اول حاجة هي المظهر، خاص تندمج معاهم. من اليوم حياتك غادي تولي بحال شي تلفازه قديمة فيها غير الكحل والبيض، ولكن انت غادي تركز ليا غير على الكحل، نسى شي حاجة سميتها الابيض. تيشيرت خاصو يكون كحل من طبيعة الحال، ومن الاحسن تدبر ليا في شي تيشيرت يكون واسع، ديال خوك الكبير ما بقاش يلبسو، ولا ديال باك قديم، ولا شي لعبه بحال هكا. ولكن الا بغيتي تسرعها كاع، بغيتي تدبر في شي تيشيرت يكون ديال شي فرقه السمية ديالها مكتوبة بشي حروف معربزه ما كيعرف يقراها حتى شي واحد، ديك الساعة راك ناضي، تعطي الانطباع ديال انا كئيب ولكن عندي الذوق رفيع. ودابا غادي ندوزو للسروال، وركز معايا. السروال خاصو يكون كيزير على رجليك اكثر ما كيزير عليك المستقبل ديالك، وباش تعرفوا واش مزير بما فيه الكفاية غادي تجلس، ولا قدرتي تجلس بلا ما يطرطق عرف راسك غلط في النمرة وخاصو يتبدل. ولا هادشي غدير خليه مطرطق، هانتوما اصلا تيلبسوا حوايج مشرقين. الكحل ديال العينين هذا هو اهم حاجة، ماشي مكياج، هذا الكود ديال هاد الطائفة هادي تيعطيك واحد العمق، واخا تكون انت العمق الوحيد اللي تتعرف هو العمق ديال الحفرة اللي في دربكم. البوطه العسكرية ماشي اي صباط، خاصك بوطه تكون ثقيلة بتشدها بتقبها وبتقب. بتشدها دير فيها حفره وتخشي فيها رجليك باش تحس براسك مربوط بالارض وبالهموم ديالك، وكلما كانت ثقيلة كلما بان العمق ديالك ثقيل. الاكسسوارات هذه لمسه فنية، شي سلسلة ديال بيكالا قديمة وتركب فيها شي خاتم فيه شي جمجمه، جمجمه ماشي ضروري تكون ديال بنادم، واخا غير ديال شي فارمات حداكم في الدرب راه قاجي غرض. ثاني مرحلة وهي الدماغ ديالك، خاصك تبان بحال اينشتاين ديال الكآبة. وباش تعرف هاد النوع راه ما كيحملش الهضرة الخاويه وما كيحملش الهضرة بزاف، تيبغي العمق. واخا تكون اخر مرة حليتي فيها شي كتاب هي فاش كنتي كتقلب على تصويره باش تلصقها في البحث ديال الاجتماعيات. الحل حفظ ليا شي جوج سطور ديال شي شاعر مات مكتئب ولوحهم وسط الهضرة. مثلا الحياة مجرد ظل عابر، واخا انت اخر ظل شفتيه هو ديالك ملي كنتي هابط في الدروج، هي ما غتفهمكش وانت اصلا ما فاهمش، ولكن ماشي مشكل، الغموض هو السر. الموسيقى هنا فين كاينه النقاط الاضافية، خاصك تبين لها بانك كتسمع شي حوايج ما كيعرفهم حتى شي واحد. جبد لها شي سميه ديال شي فرقه نرويجيه ديال ال black metal من 1991 ما تعرفها حتى شي واحد، وملي تسولك على شنو تيقولوا وقول لها بكل ثقة كيوصفوا برودة الشتاء الابدية في الروح البشرية. واخا هما تيغنيو على الطاجين بارد ولا تيغنيو على الطنجيه ولا يغنيو على شنو ما بغا يغنيو. دابا غادي ندوزو للمرحلة الثالثة الا وهي الخطة ديال الهجوم. اول حاجة نسى عليا السلام ça va كي دايرة، كاع هادشي غادي تنساه. هاد الكلمات بالنسبة لهم بحال التومه مع ال vampire، وحذاري ثم حذاري، انا تشكيت منك ما ديرهاش وتجي تبكي عليا. حذاري من الايموجي ديال القلب احمر، هذه جريمة لا تغتفر. استعمل داك القلب الكحل هكا غادي تبان عميق، وهذا هو النسخة الرسمية المعتمدة من طرف وزارة الكآبة. وفاش تكون معاها حاول جبت لها مواضيع عميقة ديال بصح، بحال علاش حنا عايشين، شنو هو المعنى ديال هادشي كامل. واخا انت اقصى سؤال وجودي عندك هو واش ندير فرماجه وحده في الخبز ولا جوج. والتقنية الذهبية هي السكات، مرة سكت واحد الدقيقة كاملة وبقات تشوف فيها بتركيز، هي غادي تسحب لها واش كتغوص الاعماق الروحانية ديالها، ولكن انت في الحقيقة غير كتحاول تفكر واش سديتي البوطه قبل ما تخرج. شوف عشيري، هادشي كامل كنديرو فيه راه غير ضحك وتفليه باش ندوزو الوقت. بنادم راه كل واحد وعقليته وكل واحد كيفاش تيفكر، واحسن حاجة هي تكون على طبيعتك وتحترم بنادم كيف ما كان. هذه هي الرجولة ديال بصح. وشوية ديال سروال مزير ونظره حزينة ما يضروش زعما شي واحد، تقدر تكتشف مواهب جديدة زعما. وهكا نكون وصلنا la fin ديال la vidéo. كان معكم الدكتور سي برو. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش like، subscribe، شي commentaire. Peace.